إذا السلام عليكم متابعينا الأوفياء في كل مكان، دمتم بخير. الآن كنتواجدوا بمدينة تطوان، وبالضبط في منزل الأستاذ عمر الناصري الصحفي ديالنا والفاعل الجمعوي. غادي يقربنا أكثر عنه، أنه غيسردنا نبذة عنه، عن السيرة والمسيرة ديالو. أستاذي مرحبا بك، تفضل. مرحبا وشكرا لكم جزيلا، وكنشكر بريس تطوان على القدوم ديالها الى منزلي. وهذا شرف لي لان انا اعتبر نفسي ابن الدار بريس تطوان، لاني سبق اشتغلت مع بريس تطوان. كانت عندي واحد تجربه جميله وجميله جدا. وفي بريس تطوان جيت تعلمت الابجديه ديال الصحافه. وببريس تطوان تعلمت واحد الكثير، وتعلمت الابجديه ديال الصحافه. من ثم نقولوا انطلقنا بصفة رسمية في هذا المجال، لأن الصحافة أنا كنت كنهواها من الصغر ديالي. لأن إذا نقول لك واحد القضية، كنت كنقرا تقريبا 10 ديال الجرائد في النهار، جميل. من العالم، الاتحاد الشراكي، السياسة اللي ما بقاتش، الوطن العربي. كنت كنقراهم، يعني كذلك كنت مدير مطبعة، وكنت كنقرا الجرائد. واحتكيت مع مجموعة ديال الأساتذة والدكاترة. حتى إذا بغيت نعطيك الأسماء، نعم، ماشي شكون من مشكل. بين الدكاترة اللي الدكاترة كاين سي تلمذوا؟ محمد بن عبود، كاين العلامة محمد سعيد أعراب، كاين الدكتور إسماعيل الخطيب رحمه الله في هذا النهار. كاين مؤرخ المملكة سي بن عزوز حكيم، اللي كان في واحد الوقت كلفني بواحد المهمة، وكنت قايم له بك المهمة حتى الممات ديالو. يعني عبد الهادي الحسيسان، يعني واحد المجموع، عبد العزيز أشهبر اللي كان دكتور في الكلية باللغة العبرية. يعني واحد المجموعة، يعني لا داعي لذكر الأسماء ديالهم من بدا كيهربوا لي أنا كنت كنشتغل مدير مطابع الشويخ، اللي كانت كتعتبر المطبعة الرائدة في مدينة تطوان قبل ما يدوروا هاد المطابع. ودابا يعني كلشي بدا كيندثر. الرحلة ديالي مع الصحافة بدات في مطابع الشويخ، اللي كنت تلقيت واحد الأخ عزيز على قلبي، الله يطول له في العمر والله يشافيه، هو سي محمد ريان، مدير جريدة الجهة. وطلب مني باش نشتغل معاه، وفعلا اشتغلت معاه بمعية طارق حيون، اللي هو دابا رئيس جمعية الأعمال الاجتماعية مؤسسة محمد السادس. ومن ثم انطلقت واحد التجربة فريدة من نوعها، هي شنو هي؟ وهو اتصل بي السي طارق حيون على أساس نترأس منظمة الشبكة الإنسانية العالمية. وفعلا لأن المكتب الرئيسي كان في مدينة طنجة، واقترح عليا باش نكون أنا كاتب فرع ديال مدينة تطوان. وفعلا جمعنا الإخوان وجمعنا الأوراق، ولكن تم الرفض ديالنا من طرف الرفض ديال الجمعية من طرف الباشا. ومن بعد واحد المسيرة طويلة والنضال طويل، تم الترخيص ديالنا فيها باش مشينا بعيد. مشينا في هذه الجمعية لأن الاسم ديالها كيخوف، وهي لا بالعكس، هي جمعية إنسانية محضة اللي كانت عالمية. ولكن المقر الرئيسي ديالها كان في طنجة. شكون اللي كانت كترأسو؟ المرحومة العزيزية، الله يرحمها مسكينة الشريفة، هي اللي كانت الرئيسة الشرفية لهذه الشبكة. ومن خلال هذه الشبكة أسسنا جريدة الإنسانية، اللي كنت عضو فيها والمدير المالي ديالها. قبل منا كنت أنا والأخ طارق حيون وعبد الواحد الجايدي، أسسنا أول مجلة في مدينة تطوان، هي الجيل الجديد، لأن صدروا منا شي أعداد لا بأس بها. ومن بعد الدعم ما كاينش، وتوقفنا. المدير ديالها كان هو السي محمد طارق حيون، وانا عاد كنت المدير التجاري ديالو، وكنت كنزودو من بعض المواضيع. من ثم انتقلنا لبريس تطوان، انتقلت لبريس تطوان. بريس تطوان، يعني انا حتى شي واحد ما عمره قهرني قال لي ما تكتبش او كنصيفط له موضوع وما كيتنشرش ابدا. اتصل بيا السي المختار رحمه الله، اللي هو المدير الرئيسي ديال والمؤسس ديال جريده لا ديبيش، اللي اشتغلت معاه واحد المده كبيره جدا، حتى الممات ديالو تولات اسيه المحل ديالو. ولكن تما عاود رجعت للورا، طلبوني شي اخوان مدينه طنجه على اساس نشتغل معاهم في المجال الصحفي في الشبكه الاخباريه طنجه. كان سي حسن بودراع، واحد المجموعه ديال الاخوان، واحد المجموعه ديال الاخوان اللي كنا كنشتغلوا ليل نهار في مدينه طنجه. يعني انا جل الحي ديالي قضيتها في مدينه طنجه وتطوان، وكنشتغل على مستوى طنجه ومدينه تطوان. كنكون قاعد في الدار كنقول انا غنشعل كارو وغنطفيها في طنجه، فعلا كنت كنديرها، فهمتي. والحمد لله وكنت امين المال المركز الثقافي الانساني على الصعيد الوطني. كذلك كنت كنعمل نائب رئيس جمعية الشباب التطواني سباق الدراجات، اللي كان الرئيس ديالها هو مفضل الجعويقي رحمه الله في هذا النهار، اللي هو
اللي كان مشى للحج هو وحنيطة والتركي رحمهم الله جميعا. وكنت كنعمل أمين عصبة الشمال والغرب لسباق الدراجات بتطوان بالشمال الغربي ولكن المقر ديالها كان في القنيطرة. وبالحكم بأن المقر ديال الجامعة والمقر ديال العصبة اللي قرب له هو تطوان. انا خديت المقر ديالنا هنا في تطوان الا حتى توفى مسكين رحمه الله والمسيره طويله وطويله جدا. بقات تتصلوا بيا راديو بلوس. راديو بلوس اتصلوا بيا السي محمد الشهري اللي كان مدير محطه مراكش انذاك قبل ما توسعت الشبكه ديال راديو بلوس. وانا معاهم هذه تقريبا 17 عام الى حد الساعه. اللي المدير ديالها هو السي عبد الرحمن العدوي اطال الله في عمره. وتعلمنا وعملنا لي زانفورماسيون خارج تطوان في الرباط الدار البيضاء والحمد لله. ومن بعد تم اختياري من بعد ما كانت تمت التنقيه ديال المراسلين. واحد المجموعه ديال المراسلين على الصعيد الديواني تمت التصفيه ديالهم وبقيت انا بوحدي الى يومنا هذا. الى يومنا هذا باقي اراسل عبر المباشر شبكة راديو بلوس اللي توسعت المحطات ديالها على الصعيد الوطني. وواحد باع طويل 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 جدا. لأن الصحافة أنا كنت كنهواها ونقدر نقول لك تسري لي في دمي إلى يومنا هذا. ولكن دابا كنتأسف. وهو يعني ما هب ودب. ولا أنا صحفي عمل الأيفون في يدك ولا شريت التليفون أو خرج من الشارع أو ما يسمى بصانع المحتوى. حنا المحتوى كنا كنصنعوا المحتوى كنا كنصنعوا عن جدارة واستحقاق. كنمشيو عند الشخص وكيكون واحد الحدث كنخلقوا الحدث. اما غنهود السوق ديال الماشيه او السوق ديال الخضر والفواكه لان ما كنشوفش انا نمشي نطلق اخر في الشارع ونقول له هادي كاين هادي كاين. كتجيني شويش ماشي هي هادي. حنا عشنا الصحافه بالقيمه والشان. عشنا الصحافه كنا بقيمه ديالنا. وواحد كانت الصحافه أنا اتاسف وباقي كنقول اتاسف. ما كنقولوش ما كنعمموش ولكن كاين اخوان اللي هما اعلاميين حقيقيين وفي مدينه تطوان. وتا الا بغيتي نسرد لك الاسماء ديالهم نسرد لك الاسماء ديالهم ولكن لا داعي للاحراج. غادي نهضر بكل حريه. احب من احبه واكره من كره. الصحافه عندها ناس ديالها. الصحافه عندها ناس ديالها وعندها ابجديات ديالها. يعني اول حاجه باش تكون صحفي اليوم خصك لا حتى الدوله حتى هي قنات هذا المجال هذا. واخا تم التقنين ديالو من طرف النقابه المغربيه لجمعيه الصحافه. ولكن باقي بعض المتطفلين. باقي متطفلين. دابا اخر عنده التليفون وكيخرج كيقول لك هو صانع المحتوى. شنو هو صانع المحتوى؟ شنو هو صانع المحتوى؟ صانع المحتوى هو مشي يبحث على الخبر. مشي يبحث وسقسي على المعلومه وجيب المعلومه. جيب المعلومه هذاك هو صانع المحتوى. اما باش نخرج للشارع انا ما كنسميش صانع المحتوى. والغريب في الامر وهو حتى القطب العمومي ولا كي هاد الناس هادو ولاو عندهم مقدسين. والناس اللي عندها شواهد وعندها تكوينات في هذا الميدان هذا ولاو مهمشين. هذا لا. ملايين المشاهدات. ملايين المشاهدة والتفاهة. أقولها وأكررها التفاهة. الناس كل ماشي اليوم بالتفاهة. كتبر موضوع آخر كيعمل موضوع وكيكتبوا وكيطرزوا وكينقشوا مزيان. كتبر عنده 10 20 ديال المشاهدة والتفاهة كتبر في الملايين ديال المشاهدة. حتى الجمهور المتلقي لا حول ولا قوة إلا بالله. ولكن كاين فئة اللي هي مثقفة. كتعرف شنو هي ما كديهاش في داك الشيء هذاك. كتشوف واخا تجبر مقال فيه 3 4 سطور وكتقراه 2 3 د النوبات وكتعرف المحتوى ديالو. أنا لا أؤمن بهم. أنا لا أؤمن بهم. المسائل الدينية عندها الناس ديالها. عندها علماء ديالها عندها دكاترة في الشأن الإسلامي والديني. أما صانع المحتوى أنت ما عندكش حتى شهادة ابتدائية وتقول لي صانع محتوى وتجي تسألني في الدين. ما تسألنيش. حتى هذاك اللي غيسألو يقول له بعدك أنت شكون شنو الشهادة عندك. الناس عندها المسائل ديالها. الصحافة عندها ناس ديالها. الشأن الديني عنده ناس ديالو. العلم كل شعبة عندها الناس ديالها هي اللي غتقدر تفتي فيها وغتقدر تتكلم عليها. الثقافة ديال التكريم
ثقافة جميلة جدًا، لأن ثقافة التكريم عندها واحد القيمة، ولكن في الآونة الأخيرة ولينا شفنا ناس كتكرّم، غير اللي عنده صاحبه كيكرمو بالعربية. ولكن أنا لمّا اتصل بيا الأخ عادل دادي، أشكره من هذا المنبر، قال لي: "أخي عمر غتحضر معانا 11 النهار وغادي يتم التكريم ديالك." في الحقيقة فرحت وأنا كنت أعاني. ملي قال لي التكريم، لأن نقدر نقول لك الدنيا دارت بيا، أنا غنتكرم في مدينة تطوان، عجيب. مع العلم لأن كان ناس سباقين، لأن سي مصطفى العباسي، سعد العمرسي، واحد المجموعة د الإخوان اللي كانوا كيهيئوا باش يعملوا لي التكريم، ولكن جات ظرفية د رمضان هي اللي وقفته. باقي إن شاء الله باقي ماشي يكون، لأن سي مصطفى كان واعدني ومش يعمل واحد التكريم اللي غيليق بالمستوى ديالي وبالشخصية ديالي. أشكره من هذا المنبر حتى هو. ولكن ملي مشيت عند عادل دادي وجبرت الإخوان، شفت الجهات اللي مكرمة، اتحاد المقاولات الإعلامية والجمعية المتوسطة للصحافة الرقمية، مشيت وحضرت معاهم، ولكن حتى ما كانوش كيعلموا بالمرض ديالي. المهم حضرت معاهم، ولكن تفاجأت. كنشوف الناس اللي جاو التكريم ديالي، منهم توفيق البور، حميد دامون، واحد المجموعة ديال الوجوه، رشيدة أشبون، لبنى العجاني، يعني وأفراد العائلة ديالي تا هما كانوا، والأصدقاء الإعلاميين اللي كنعرفهم عن قرب. يعني أنا تفاجأت، حتى الدموع بقات كتقرر لي في العينين ديالي. و واللي جات تلجي صدر اللي جات تلجي صدري هو الإعلان عن مرضي بصفة رسمية، وغنعلن عليه حتى في بريسيون أنه أصبت بسرطان الدم. ولله الحمد أنا كندوز التريتمون ديالي والأمور هاي ماشية. اليوم اليوم كنت عمل شي دوا وعطاوني شي تحاليل، ومن بعد عمل ديك التحاليل الحمد لله ولله الحمد الدوا وفق الجسم ديالي، وبدا الأمور كتهود شوية، ونتمناو الشفاء العاجل. وكاين ناس واقفين مورايا، ومن جملتهم هو السي مصطفى العباسي اللي كيشتغل معايا تقريبا ليل نهار في الهاتف، علشان حيت أنا غادي نمشي لمدينة طنجة نكمل العلاج ديالي في مدينة طنجة في المستشفى الجامعي. أشكر الجامع. هذاك التكريم عطاني واحد الشحنة معنوية كبيرة، صراحةً كبيرة، لأن أول مرة كنتكرّم. هذه المسيرة كاملة الطويلة أول مرة كنتكرّم في مدينة تطوان. هو اللي كانوا الدموع عندي في العينين ديالي، ما كنتش الدموع على أساس أنا مريض. فعلًا أنا كنخرج، كندخل، كناكل، كنشرب، كنعس. ولكن ديك التكريم زعما في الحقيقة ديك ثقافة الاعتراف وثقافة التكريمات خاصها تكون في مدينة تطوان، لأن مدينة تطوان مليئة. ماشي غير أنا كمثلًا إعلامي أو فاعل جمعوي أو، كاين الناس اللي كتساهل حتى هي التكريمات ولكن ما كتكرّمش. أولًا كنشكر بريس تطوان، وكنشكركم نتوما بالاثنين اللي جيتوا لعندي حتى للدار ديالي وكتسجلوا معايا هاد الحلقة هادي. تاني حاجة خصني نشكر، الشكر ضروري منه، لأن كنشكر أولًا القائمين، الجمعية الإعلامية ديال السي علي الدادي ومعاد ولاد عياد، وكذلك الجمعية المتوسطة للصحافة، وكذلك الشكر الموصول للأخ سلام الحاج سلام والأخت مريم زوجة صديقي وأخي عزيز جمال دريدب. هي جمعية شفاء لما عملت التحاليل وجبرت راسي بأن أنا اتصبت بهذا المرض الخبيث، يعني دارت بيا الدنيا. لأن علاش دارت بيا الدنيا؟ ماشي من ناحية المرض، الحمد لله ما يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، ولكن المصاريف الباهظة ديالو وعانيت في صمت. ولكن من بعد الولد ديالي اللي كنشكر حتى وليداتي تا هما وقفوا معايا عاود صراحة، لا الزوجة ولا الأبناء ديالي ولا البنت راهي معايا هنايا، تا هما وقفوا معايا كيشحنوني معنويًا. الأخ سلام ولا مريم ولا الأخت ابتسام اللي هي جمعية الشفاء، مشيت اتصلوا به الولد ديالي وجيت عندهم كيعرفوني كاملين. والله يا أخي راهم أنت ديالنا وبلاد كاملة توقف معاك، ولكن قال لك ملي جيتينا عندنا حنا غنتكلفوا لك بكل شيء راهي تما تحل المشكل ديالك مع الضمان الاجتماعي. أنا عندي الضمان الاجتماعي، ولكن هاد الدوسي هذا خصو كيتسمى RDA
RDI خصك تعمل دوموند تعطيك الطبيبة الورقة وتصيفط لنا CNSS، حين تجي الدوموند غيتخلصوا لي في كلشي ديالي، أنا راني رومبورسا غادي نخلص المسائل ديالي كاملة. أشكرهم جزيل الشكر لأن حتى هما جاو عطاوني واحد الدفعة معنوية، وما تخافش وربي كبير. وفعلًا أنا ما كنتش هاد الصورة اللي كتشوف فيها دابا ماشي هي هادي كانت عندي. قبل ما نعمل الدوا أنا كنت يعني نقدر وشكون اللي أعلن على هاد المرض، أنا ما كنتش عارف بلي أنا مريض بسرطان. أشكر الدكتور يوسف الخياطي اللي تعيط له في الهاتف، قلت له أنا عندي مرة راه كتحرقني، مشيت عنده قال لي اعمل لي الإيكوغرافي، عيطت من الحفاوي الدكتور المدير ديال المستشفى الإقليمي مدينة تطوان، المهم صيفطني عملت الإيكوغرافي ديتو له، قال عند الخياطي قال لي اعمل لي هاد التحاليل جيبهم لي غدا نحيدها لك. ملي جبت له التحاليل شبر في راسو، قال لي اخي عمر ما نقدرش نعمل يدي فيك، عندك شي حاجه ماشي هذيك. هو اتصل بالدكتوره د الدم بقى لي اديبه، هي اشكرها لانه وقفت معي واحد الوقفه يعني ب100 رجل، وعملت التحاليل ومشى حتى فرنسا وجا وتاكد داك الشيء. والحمد لله اليوم عاود كنت معاه، فين كنمشي عندها كتستقبلني كتوجهني. دابا ان شاء الله غادي نمشي لمدينه طنجة، هادو اشكرهم جزيل الشكر. وشكرا لكم جميعا، واشكر بريس تطوان اللي اعتبر نفسي اكرر وانا ابن بريس تطوان، موقع بريس تطوان او ابن الدار. وكنشكركم انتم الاثنين اللي جيتون عندي، ومرحبا بكم في اي وقت، وشكرا لكم. وشكرا للمشاهدين اللي اطلب منهم والدعاء لي بالشفاء. هذا ما كاين. واستسمح اذا انا ما قاصد حتى شي واحد، ما قاصد حتى شي واحد، ولكن قلت اللي خصو يتقال على صناع المحتوى. وصناع المحتوى ليس لهم قانون ولا في العالم في الشغل ديالنا، لان عندنا في المغرب مدينه تطوان شنو ما صناع المحتوى. هادشي هذا خص السلطه تصدن هاد الناس هادو. الجسم الصحفي في المدينه جسم سليم، جسم سليم فيه ناس ديالو، والناس ديالو القائمين عليه. انا غادي نعطيك النقابه المغربيه لجمعيه الصحافه المغربيه، نعطيك اتحاد المقاولات الاعلاميه، نعطيك هادو خصهم يتصداو، من هاد الفئه هادي. هاد الفئه هادي كتسيء من الاعلامي، والاعلامي اللي كيضرب تماره وكيمشي يبحث وكيخسر من جيمو، وكان عنده السياره، كاين اللي عنده موطور يعمل ليسانس ويمشي وهادي وما كيستقبلوا حد وما يعطيش شي حد المعلومه، ماشي واحد صانع محتوى يعطيه المعلومه. علاش؟ باش يدير المشاهده او يعمل بوز. هذا لا، ما خصوش يكون. هذيك المقاوله الاعلاميه كما بغات تكون النوع ديالها، راه هي حتى عندها مصاريف، حتى هي عندها موظفين معاها، حتى هي كتخلص لاسينيسيس ديالو. انا ديت تجربه من بريسيتون، ديت تجربه من تمود 24. تمود 24 راه مقاوله اعلاميه، عندها ضرائب، عندها ناس كتخلصهم، عندها ماشي غير كنجبدش مثلا غير انا تمود 24، جميع المواقع الاعلاميه عندهم مصاريف. اما باش تجيب صانع المحتوى وتعطيه واحد القدر وتخلي مقاوله اعلاميه اللي هي عندها مصاريف، هذا غير مقبول، هذا غير مقبول بتاتا. شوف المقاوله الاعلاميه هي الاولى بالخبر، وهي الاولى بالثقافه ديال الاشهار، وصانع المحتوى يمشي يصنع المحتوى ديالو مع اخواته. وشكرا لكم جميعا. كن دائما على اطلاع بآخر الأخبار والتطورات عبر جريدة بريس تطوان.